هل تعانين من التصاق الوبر بملابسك السوداء والشتوية بعد كل غسلة؟ إليك هذه الحيلة العبقرية من أصحاب المغاسل الكبرى. قبل تشغيل الغسالة، ضعي مناديل مبللة wet wipes داخل الغسالة مع الملابس. هذه المناديل تعمل كمغناطيس قوي، فهي تجذب كل الوبر، الخيوط، وحتى الشعر المتساقط وتجمعه بداخلها، وتخرج ملابسك نظيفة تماما وبدون أي شوائب. حيلة بسيطة ستوفر عليك الكثير من الوقت والمجهود. جربيها الآن واشتركي في قناة صحة وجمال لمزيد من الأفكار المنزلية المدهشة.